Salut les amis, نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. في هذا الفيديو غادي نكملوا لي زيكزارسيس ديال طابلو دو رومبورسمون دي زامبرانت وغادي ناخذوا معنا ليكزام 2015-2016 اللي كنا ديجا خدمنا الشوا دانفيستيسمون ديالو. دابا نكملوا ونخدموا شوا دو فينانسمون. ها هما كنا خدمنا كيسيون 1 خدمنا لي فلو، شفنا البروجي واش رونطابل ولا لا. هادشي كامل شفنا لي كريتير دو شوا دانفيستيسمون. غنتاخدو دابا نشوفو لو شوا دو فينانسمون. نمشيو لي زانفورماسيون. قالوا لينا en ce qui concerne le financement بعدا لا كيسيون قالوا لينا كيما العاده établissez les tableaux de remboursement des deux empreintes. نمشي نقلبو على في لي زانفورماسيون على شكون لي فينانسيناه بلومبرانت. نلقاو la construction sera financée entièrement par un emprunt bancaire. شنو كنفهم هاد الجمله؟ انا لا كونستركسيون راني فينانسيها انتيرمون، يعني لا توتاليتي ديال المبلغ ديال ديك لا كونستركسيون بشحال شريتها غادي نفينانسيها بلومبرانت. واهم حاجه نعرفو باش نصايبو الطابلو دو رومبورسمون ديالنا لا دوري دامبرانت. قالك هنا 5 ans و لو مود دو رومبورسمون هنا انويتي كونستانت، يعني نخدمو بلانويتي كونستانت. ou le taux d'intérêt 10,5%, sachant que la première année il y aura un différé total. Ou on dit différé total, il y a une différé d'intérêt ou différé d'amortissement pendant un an. نمشيو نديرو tableau ديال remboursement d'emprunt concernant هاد la construction. نبداو هيا حتى هنا عاوتاني les informations ديالي pour la construction. Le taux est 10,5%, l'annuité constante, différé total, durée différé total, ça veut dire là l'intérêt ou là l'amortissement. Durée قالك 5 ans ou l'empreinte قالوا لينا la totalité de la construction ديال المبلغ ديال la construction هيتفينانسا بلومبرانت. يعني يشوفي اننا نرجع نشوف ديك الكونستركسيون بشحال انا تقامت عليا كونستركسيون ب 1250. دونك 1250 كامله غادي نمشي ناخذها كريدي وغادي نفينانسي داك الكونستركسيون ديالي. يعني القيمه ديال لومبرانت ديالي هي 1250. هاي نكملوا ونمشيو نديرو دابا الطابلو ديالنا كيما العاده. لي زاني كابيتال ريستوندو لي زانتيغي لامورتيسمون لانويتي. وهنا كنحط لي زاني قالوا لي بوندون 5 ans، دونك خاصني نشوف 5 سنين، العام الاول الثاني الثالث الرابع الخامس. ودات هذيك الكونستركسيون 2016، دونك كنبداها ب 2016. كابيتال ريستوندو هنا كنحط لومبرانت ديالي اللي هو 1250. قال لي عندك واحد في هاد الكونستركسيون كاين ديفيري ديال ان ديفيري توتال، يعني ما نخلصش الانتيريور ما يكونش عندي لامورتيسمون. هادشي اللي درت هنايا. دونك لانويتي ايغال زيرو، كيما نذكركم لانويتي هي لانتيري بلس لامورتيسمون، دونك لانويتي ايغال زيرو. بور لا بروميير اني نمشيو لا دوزيام اني ونشوفو الكابيتال ريستوندو ديال الدوزيام اني شحال هو. كتكونوا عارفين بلي كنسولو دي كيسيون كيما قلت لكم. اللي الاولى هي واش خلصت لانتيري، غنشوف العام اللي فات انا ما مخلصاش لانتيري، دونك خاصني نزيدو ندير 1250 زائد المونطون ديال لانتيري اللي هو 1250 فوا 10,5%. غنعمل ب 1250 غتعطيني 1250 فوا 1 بلس 10,5% اللي هي ايغال 1381. هذا هو الكابيتال ريستوندو ديال 2017. نحسبوا لانتيغي عادي، ما عندي لا ديفيري لا حتى شي حاجه. ديفيري قال لي غير بوندون اون اني. لانتيغي دونك كيكون هو 1381 في 10,5% تعطي 145. هنايا لامورتيسمون غادي نمشي نشوف اين مود دو رومبورسمون. عندي المود دو رومبورسمون انويتي كونستانت، دونك اوتوماتيكمون غنعرف لامورتيسمون ما نحسبهاش نحسبها انطلاقا من لانويتي حتى نمشي نلقى لانويتي شحال كتساوي، عاد نرجع نشوف لامورتيسمون شحال كتساوي حيت عندي لو مود دانويتي كونستانت. نمشي نحسب لانويتي. كابيتال ريستوندو هو 1381 في 10,5% على 1 ناقص 1 زائد 10.5% على بيسونس موان 4، حيت عنديها العام الاول العام الثاني الثالث الرابع. انا باغي لانويتي ديال العام الثاني، دونك شحال بقات عندي ديال
لا دوغي دامبرانت 4 سنين 2017 18 19 20 غتعطيني 441. هاهي 441 غنحطها هنايا ونمشي نلقى لامورتيسمون من بعد هي 441 ناقص 145 إيكال 296. أنا ساليت مع 2017 نمشي 2018 نفس اللوجيك. باش نلقى الكابيتال ريستوندو ديال 2018 غناخد 1381 غنشوف واش خلصها لانتيغي لقى راسي مخلصه نمشي لامورتيسمون واش عندي لامورتيسمون عندي 296 ديجا انايا مخلصه دونك غنشد 1381 ونقص منها لامورتيسمون ديالي اللي هي 296 وغادي تعطيني 1085. لانتيغي 1085 ضربة في 10.5% تعطيني 114. لامورتيسمون كما العادة غنحسبها انطلاقا من لانويتي غندير 441 ناقص 114 اللي كتساوي 327. وهاد 441 تقولوا لي ملي جبتها انطلاقا من هاد لانويتي اللي انا ديجا حسبتها هنايا. راه كما قلت لكم عندي لو مود دانويتي كونستانت غادي نعاودها ننزلها على كاع لي زاني ديال بوندون توت لي زاني اللي بقاو ليا ديال لومبرانت يعني كنعاود ديك 441 كنعاودها على كل شيء. وهذا 441 ديال العام الاول كيفاش لقيتها راه هي هذه حسبتها هنايا. ها الجوستيفيكاسيون ديالها هي هنايا. نكملوا باش نلقى لامورتيسمون قلت لكم ندير 441 اللي ديجا انا كنت حسبتها هنا غير نزلتها عاودتها نقص منها 114 يعطيني 327. نمشي ل 2020 غادي ندير عاوتاني كابيتال ريستوندو نشوف لانتيغي انا مخلصه. نمشي لامورتيسمون ندير 1085 نقص منها داك لانتيغي داك لامورتيسمون ديالي وغتعطيني 758. اللي ما فهمش كيفاش راه ديجا شرحت نخلي لكم الفيديو في اللين باردون في الديسكريبسيون اولا هنا الفوق باش تمشيو ترجعوا تشوفوا كيفاش كنديروا هاد الطابلو. راه شرحتهم بكاع لي كا بديفيري توتال بديفيري دامورتيسمون بديفيري دانتيغي. يشفي زعما غير ترجعوا تشوفوا هادوك لي كا كاملين اللي درت وغادي تفهموا ان شاء الله لي كاع لي كا بوسيبل يقدروا تحطوا في طابلو د رامبورسمون دي زونطرانت. نكملوا لانتيغي هو 758 فوا 10.5% تعطي 80. لامورتيسمون كما قلت لكم حاسبوها انطلاقا من لانويتي كناخذوا 441 نقصوها من 80 تعطينا 361. وعاوتاني كابيتال ريستوندو ديال 2021 غادي ندير 758 نقص منها 361 تعطيني 397 ونضربها في 10.5 تعطيني 44. وهاد 441 نقصها من 44 تعطيني 397. وبحال هكا غادي نكون ساليت الطابلو ديال رامبورسمون دي زامبرانت ديال الكونستركسيون بور كونستركسيون. هادشي اللي كاين على كونستركسيون. نمشيو نكملو لي زانفورماسيون ديالنا نقراوهم ونشوفو شكون هما شي ايموبيليزاسيون اخرى درنا ليها لومبرانت يعني مشينا كريدينا الفلوس من عند لا بنك باش نفينانسيو المبلغ ديالها. ها نقراو لي انستالاسيون فورون لوبجي دان كونطرا دو كريدي باي. هادي درناها بالكريدي باي دونك انايا هنايا باقي ما زعما ما نتسوقش هادشي اللي يقول لي على كريدي باي. انايا جو فوكاليز سولمون على داكشي داك لي زيموبيليزاسيون اللي درت ليهم لومبرانت حيت هما اللي غندير ليهم الطابلو ديال رامبورسمون دونبرانت ماشي وحده انايا فينانسيتها بالكريدي باي غادي نمشي ندير لها طابلو دو رامبورسمون دي زامبرانت لا. نكمل دونك نكمل concernant le matériel et outillage de la première année. Les dirigeants de la société hésitent entre financement de 90% par empreinte bancaire. يعني انا عارفه راسي ان
يعني غادي نعرف راسي ان هاد الماتيريال اوتياج غادي نديرلو غادي نفينانسي باغ امبرانت بانكير. البورسنتاج ديال لومبرانت هو 80%. يعني هذاك الماتيريال اوتياج داك المبلغ اللي شريت منه الماتيريال اوتياج 80% غادي نمشي ناخذ من عند لا بنك باش نخلصها. واش فهمتوني؟ ديك 80% ديال المبلغ ديال الماتيريال اوتياج غنخلصها عن طريق واحد الكريدي، نمشي نتسلف من عند لا بنك باش نخلصها. نشوفوا لي زانفورماسيون على هاد لومبرانت. قالك لا دوغي 5 ans remboursé par amortissement constant. هاد المره لو مود دو رامبورسمون تبدل ولا l'amortissement constant avec un taux d'intérêt ديال 9.5%, sachant que la première année il y aura un différé d'amortissement. وهنا قالوا لي بالنسبه للعام الاول عندنا واحد ديفيري دامورتيسمون. نمشيو نصايبوا الطابلو ديال لامورتيسمون ديال ماتيريال اوتياج. pour matériel اوتياج لا بروميير اني هما حدوا لك قال لك الماتيريال اوتياج لا بروميير اني، دونك كتمشي نتا لهذاك الماتيريال اوتياج لا بروميير اني كتمشي على حساب لي زانفورماسيون اللي عاطينا. قال لك لا دوغي 5 ans. لومبرانت باش نعرفوا شنو هي المبلغ ديال لومبرانت قالوا لينا 80% من 80% تفينانسات بالكريدي بلومبرانت بانكير. يعني نمشي نقلب على الماتيريال اوتياج في لي زانفورماسيون ديالي. ها هو الماتيريال اوتياج لا بروميير اني راه حدد لك واش من الماتيريال اوتياج في هادو. قال لك ديال البروميير اني يعني هو هذا 740. يعني 740 غنضربها في 80% ديال البورسنتاج ديال لومبرانت اللي درت له الفينانسمون با لومبرانت. ها هي 80% غادي تعطيني 592. ولو طو دانتيغي عندي 9.5. ونسيت ليكم لو مود دامورتيسمون كونستانت هاد المره عندي. ونبداو الخدمه كيف العاده. لي زاني كابيتال ريستاندي لي زانتيغي لامورتيسمون لانويتي. لي زاني هنايا هاد الماتيريال اوتياج تشرا في 2016 دونك كنبدا من 2016 2017 2018 2019 2020 تكون عندي 5 سنين. 1 2 3 4 5 سنين. الكابيتال ريستاندي غنحط القيمه ديال لومبرانت ها هي 592. الانتيغي غندير ما قال لي لا ديفيري دانتيغي لا والو، قال لي ديفيري دامورتيسمون اللي كاين ها هو خليته خاوي ما عنديش لامورتيسمون. الانتيغي كيفاش غادي نلقى الانتيغي ديالي راه باينه. نشدو كابيتال ريستاندي نضربو في لو طو اللي هو 9.5% يعطيني 59. 56 زيد على 0 هي 56. نمشي ل 2017 كيما قلت لكم نفس اللوجيك كنمشيو به. غادي نسول راسي دو كيسيون. بروميير كيسيون واش دوك لانتيغي اللي واش خلصت لانتيغي غنلقى راسي مخلصه لانتيغي ما عندي لا ديفيري لا حتى شي حاجه. غنمشي لامورتيسمون غنلقى راسي ما مخلصاش لامورتيسمون ما عنديش شي حاجه في لامورتيسمون. ها نتوما كتشوفوا عندي ديفيري دامورتيسمون دونك كنخلي 592 هي نيت 592 ما نزيد ما عندي ما نزيد لا انتيغي ما عندي ما نقص لا امورتيسمون. نمشي ونحسبو عاوتاني لانتيغي 592 9.5% هي 56. نمشيو دابا لامورتيسمون. هنا نمشي نرجع نشوف لو مود اللي عندي لو مود دامورتيسمون كونستانت. دونك الا كان لامورتيسمون كونستانت انا نمشي نحسب لامورتيسمون. نمشي نحسب لامورتيسمون ندير لو كابيتال ريستاندي اللي هو 592 على لا دوغي ديال لومبرانت عام عامين 3 سنين 4 سنين دونك سور 4 غتعطيني 148. ولا نويتي كيف العاده كنجمعوا لانتيغي بلس لامورتيسمون هي 150 زائد 148 هي 204. نمشيو بور لا 3 اني اللي هي 2018 نلقاو كابيتال ريستاندي. نسول راسي دو كيسيون. بروميير كيسيون واش خلصت لانتيغي. غنجي هنايا العام اللي فات نلقى راسي لانتيغي مخلصه ما عنديش مشكل دونك ما نحتاجش نزيدو. غنمشي لامورتيسمون غنلقى 148 عطيت لا بنك رجعت لها واحد 148 دونك خاصني نقصها. خاصني ندير 592 ها هي نقص منها 148 غتعطيني 444. ها هي لي زانتيغي ديالي 444 فوا 9.5%. نكملو لامورتيسمون. هنا كنت ديجا انايا حسبت لامورتيسمون
درت 592 قسمتها على 4 عطاتني 184. دونك هاد 184 ننزلها على كلشي، على كاع داكشي لي كاع لي زاني اللي باقيين ليا ديال لومبرانت. علاش؟ حيت عندي لامورتيسمون كونستانت، وكما قلت لكم راهي سميتها باينه، راه تكون كونستانت على كاع لي زاني ديال لومبرانت، غتكون كامله هنايا. قلت لكم اون فوا كنفوتو داك الديفيري داك الكا اكسيبسيونيل ديالنا كترجعوا للعادي، تتولي ليا لامورتيسمون كونستانت على كل شيء، بلا ما نعاود هنايا في هذا العام، بلا ما نعاود زعما نعاود نحسبها ندير 444. هاد 444 نقسمها على 3 وعاد تعطيني 148. بلا داعي انايا غير من فوا حسبتها هنا راه تنعاود نكوبي كوليها على كاع لي زاني. ملي كوبيتها وكوليتها على كاع لي زاني نجي نحسب لانويتي ديالي هي 42 زائد 148 190. نمشيو للتروازيام اني ندير 444 نقصها على 148 تعطيني 296. لانتيغي نضربو في 9.5%. لامورتيسمون كيما قلت لكم راه كوبيتها كوليتها، دونك ندير 148 زيد على 28 تعطيني 176. بوغ لا ديرنيير اني غادي ندير 296 قسمنا 148 تعطيني 148. نضربها في 9.5% نزيدها على 148 تعطيني 162. وبحال هكا غادي نكون كملت الشرح ديال طابلو دو رومبورسمون دي زونبرانت. مي بغيت نقول لكم واحد الحاجه هنايا باش تعرفوا راسكم شنو غديروا في لي جوستيفيكاسيون ديالكم للبروف. اللي غادي ديروا ليه الجوستيفيكاسيون هي هادي بوحدها اللي غادي ديروا ليها الجوستيفيكاسيون. ديروا لا كوبي كولي هنا راه في الطابلو راه ما كتكتبوش هاد الاخر هاد الاعداد هادو كيفاش لقيتو داك المونطون، راه نيشان كتجيو تحطوا المونطون. غير انا كنبغي تنبين لكم كيفاش نلقى لي مونطون ديالو باش تفهموا عليا. يعني حتى هاد الشيء هذا راه ما كتكتبوش نهار ليكزام، كتكتبوا غير لي مونطون نيشان. نتوما راه كطابيو غير في كالكولاتريس كيعطيوكم لي مونطون كتحطوهم اوتوماتيكمون في الطابلو ديالكم. اللي كديروا لي جوستيفيكاسيون انكم كيفاش لقيتوا هاد لامورتيسمون اللي هي 148 اللي نزلتوها على كلشي. ها هي تجي تحطها ليه هنايا تقول له لامورتيسمون وتكتب ليه هنايا شحال خرجت في لامورتيسمون. حاجه اخرى بغيت نقولها لكم نعاود ناكدها ان ماشي كلشي كيخدم بهذا الطابلو. كاين اللي كيزيد كولون هنايا بحال ما من قبل كانت كتزيد لينا واحد الكولون هنا كتسمي لينا يمكن كابيتال ريستوندو شي حاجه بحال هكا. زعما راه سوا ديروا بهذيك سوا زعما تزيدوا كولون سوا ما تزيدوش راه سي لا ميم شوز. غير انا زعما كنرتاح بحال هكا نخدم هكا وبهكا زعما جاوبت على ليكزام ديالي، حيت هاد الكولون كيجيني بحال اللي تنعاود في نفسي وكنضيع فيه الوقت. دونك اللي ارتحيتوا فيها ديروها وهذا مكان. وبالنسبه للطابلو ديال لانويتي حتى هو راه ما كديروش فيه هاد لي جوستيفيكاسيون هادو راه غير انا كنقول لكم شنو تكتبوه في كالكولاتريس كيفاش تلقاو لي مونطون كيفاش تحسبوه. مي هادشي هذا راه ما كديروش، هادشي ما كديروش هاد لي مونطون ما كديروهمش نيشان كديروا لي ريزولطا. جوستيفيكاسيون اللي كديروا في الطابلو ديال الرومبورسمون ديال لومبرانت الا كان عندك لانويتي كدير كيفاش لقيتي هاد لانويتي كيفاش لقيتي تدير هاد الجوستيفيكاسيون ديال لانويتي هي اللي تقدر دير صافي. هذا ما كان هاد لانويتي هاد الجوستيفيكاسيون هي اللي كدير. اما لي مونطون اخرين راه كتخليهم عاديين. وهاد الجوستيفيكاسيون ديال لومبرانت كيفاش لقيتي هاد لومبرانت هي كديروا ليها جوستيفيكاسيون ديالكم باش ما تقولش لكم راكم نتوما عاقلين ولا شي حاجه بحال هكا. وهاد لومبرانت هادي حتى هي ديروا لها جوستيفيكاسيون. اما الباقي الطابلو راه كتحطوا غير لي مونطون ولا كحسبتوا لامورتيسمون كتحطوها على تحت، حسبتوا لانويتي بالنسبه لهاد اللي قبل كتحطوا لانويتي وصافي. وبحال هكا غادي نكونوا سالينا اول ايطاب اللي كنديروا في لو شوا دو فينانسمون اللي هي طابلو دو رومبورسمون دي زونبرانت. وشفنا كاع الحالات اللي فيه سواء انفين سواء لامورتيسمون كونستانت سواء لانويتي كونستانت. وخدمت معاكم دو زيكزارسيس
وكنصحكم تشوفوا ليكسبليكاسيون اللي درت، حيت هي اللي فيها كاع لي كا بوسيبل، حيت ما نقدش هنايا حيت في لي زيكزام ما كاينينش كاع لي كا بوسيبل ديال غومبورسمون دي زامبرانت. داكشي باش كنصحكم تشوفوا داك لي فيديو اللي شرحت فيهم الغومبورسمون دي زامبرانت، وما تكتفيوش غير بهاد دو زيكزارسيس، حيت في هادوك لي فيديو كاينين كاع لي كا بوسيبل، كاين ديفيري دانتيري، ديفيري دامورتيسمون، ديفيري جلوبال، و كاع لي مود دو فينانسمون اللي تقدروا يكونوا عندكم نهار ليكزام. وان شاء الله كنوعدكم في لي فيديو الجايين نخدموا الكيسيون الثانيه واللي هي ليطاب الثانيه ديال شوا د فينانسمون، اللي هي دي كيسيون افيكتيف بالنسبه للامبرانت وبالنسبه للكريدي باي، نشرحها لكم حتى هي ونديروا فيها دي زيكزارسيس ومن لي زيكزام بيان سور، و ابري نديروا لاكاب ان شاء الله. ونتمنى يكونوا كتفهموا هادشي هذا اللي في الفيديو. ما تنساوش كيف العاده laissez-moi vos commentaires, partagez le max et like. Au revoir, à la prochaine vidéo, Inch'Allah.